سلام الزينات، كي راكم؟ J'espère que vous allez bien. اليوم البنات جبت لكم وصفه سهلة صيفية خفيفه، تهبل تهبل تهبل. واش نقول لكم؟ حتى تجربوها وتحكموا عليها. شوفوا، نروحوا دروك حبوباتي للوصفه. واش نحتاجو فيها؟ بسم الله على بركة الله. هنايا البنات عندنا الباذنجان تاعنا كما راكم تشوفوا، كاين اللي يقول لها برانيه، وعندنا الثوم وعندنا الطماطيش مرابيه. نبداو دروك بسم الله، نحطوا الباذنجان تاعنا في الزيت. هنايا البنات كما راكم تشوفوا هكذا نخليوه ينقلى مليح حتى يدبال. هنايا البنات بعد ما تقلى لينا نقصنا لها الزيت. هنا دركا نديروا لها الطماطيش. هنا عندنا زوج حبات مرابين. نخلطوه مع الطماطيش مليح. درك هنا نزيدو له الملح. نزيدو له الثوم. هنايا الثوم حوالي 4 سنينات تاع الثوم، خاطرش هو صار الا كي الحوت يبغي الثوم بزاف ويبغي الكمون. نزيدو له الهريسه. هنا اللي بغى يزيد يزيد واللي ما بغاش يزيد ما يزيدش. هنايا عندنا مغرفه كبيرة تاع هريسه. هنا كيما قلت لكم les épices ما نحتاجوش à part الملح والكمون. دوك هنايا نزيدو له الكمون. نزيدو له حوالي مغرفه صغيرة نتاع كمون تكون bombée. يعني هذا طبق صيفي شباب خفيف ليه ليه توجدوه، تكونوا رايحين للبحر، تكونوا رايحين هكا نزهه للغابه ولا يتديوه معاكم. درك هنايا نخليو حتى تنشف la sauce. هنايا حتى تنشف له la sauce مليح، ومن بعد نروحو نزيدو عليه البيض. هنايا بعد ما نشفت لنا الطوماطيش الماء تاعها نشف، دركا نروحو نديرو له البيض. بسم الله. هنا عندي 3 حبات بيض. اللي تحب تزيد الفرماج تزيد الفرماج، يعني râpé ولا تاع المثلثات ولا كش ما تحبوا. هذه واسمها الشكشوكه تاع الباذنجان البرانيه. درك هنايا حبوباتي نخلو البيض نتاعنا يطيب ونتلاقوا في طبق التقديم. هاوينا حبوباتي الطبقة تاعنا بعد ما وجدناه وحطينا في طبقة التقديم. شوفوا ما شاء الله simple، يعني خفيف ظريف. شوفوا. يعني يهبل ما شاء الله. نتمنى حبوبتي تجربوه، وبالصحه والراحة، وفي فيديو جديد ان شاء الله.